حياكم الله. أنا أقف الآن في مشروع صحن الإمام الحسن عليه السلام المحاذي للصحن الحسيني الشريف. قبل أيام تناولت بعض الصفحات في مواقع التواصل الاجتماعي بأن هذه الأرض وجدت فيها آثار وشواهد وسهام تعود لمعركة الطف. العكس غير ذلك تماما. العتبة الحسينية المقدسة نفت هذه الأخبار وأكدت أن ما تم تداوله في مواقع التواصل الاجتماعي بأن الأعمال الحفريات وصلت إلى 12 متر غير صحيح، بل الأعمال وصلت إلى 7 أمتار فقط. وأكدت في حال الحصول والعثور على شواهد وآثار فسيتم عرضها على الجهات المختصة والإعلان عنها بشفافية أمام الزائرين في المتحف. كما أكدت العتبة الحسينية المقدسة أن مزيج التربة الذي تم تداوله في الفيديو مخالف لمزيج التربة الموجود في مشروع صحن الإمام الحسن عليه السلام. رسالتنا واضحة: خذوا الخبر من المصدر الرسمي فقط ولا تنساقوا وراء الشائعات.